السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير. 3 مسائل ريحوا أعصابكم منها، ريحوا تفكيركم. لا تحاول أبد، لا تضغط على نفسك فهي ضدك إن حاولت أن تصلحها. الأول، لا تتحسر على الماضي، ما مضى فات. كل ما مضى من المصائب، من الأخطاء، من الغلطات، لا تحاول تفكر. التفكر في الماضي حمق وجنون. ما هو الحل؟ من جديد، أنت مولود هذا اليوم، يومك يومك، وانسى الماضي، هذا حل. الثاني، رضا الناس غاية لا تدرك. والله مهما حاولت لا تستطيع ترضي جميع الناس، وأنك ترضي هذا اليوم ويغضب عليك غدا، وأنك تأخذ بخاطر هذا وهذاك يزعل عليك، وهذا يأخذ منك موقف لأنك اتصلت بفلان. يعني أصعب شيء في الحياة رضا الناس. ما هو الحل؟ ارضي الواحد الأحد يرضى عنك ويكفيك الجميع سبحانه وتعالى. الثالث، لا تقارن نفسك بأي شخص. فلان الشاعر، الأديب، صاحب المنصب، صاحب المال، أريد أحاكي فلان، أريد أكون مثل فلان. لا تقارن نفسك أبدا. أنت مخلوق خلق منفصل، يعني مستقل. الله خلقك بمواصفات وصفات تختلف عن الآخرين. لا تنتحر فتقلد الآخرين وتذوب في شخصيات الآخرين. كن نفسك كما خلقك الله، لا تقارن نفسك بأي شخص. شكرا.